لا اله الا الله والنبي رسول الله. هاوش جابكم هني عند السيارة؟ انا بعرف. تعال يا شيهان تعال، انا بعرف الحين وش جابكم عند السيارة عندي هني، بس علميني وش جابكم عند السيارة. انت اللي قلت. انا قلت؟ إيه؟ تكذبون علي؟ لا تكذبون. لا ما نكذب. لا اله الا الله. ها وش تبغى انت؟ كيف جيت عندي؟ كيف جيت عند السيارة؟ يا قلبي وين رايحين؟ وين بتروحون معي؟ بتصور معك. بتصورين معي؟ تروحين معي؟ ها وجا انت كمان. ايه بس كلتا ما شاء الله، وش هالنظاره الحلوة؟ ولد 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 ولد، الازعاج ما احبه. ما شاء الله تبارك الرحمن، كل الناس يقولون وش هالبنت الزينة اللي في يوم التاسيس لابست اللبسنا واللبس الحلو، وحاطت لنا اللثمه، وحاطت لنا الكحل في العين، وتسوي الخبز وتسوي اللبن والحركات، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه هم يقولون هذه شيهانه ولا من؟ هذه انا. هذه انت شيهانه؟ لا، من اللي لبس ومن اللي شرى لك اللبس؟ كله انا. يا قلبي انا بس كليتا. يا قلبي يا قلبي انا، ما شاء الله تبارك الرحمن. طيب اسمعيني، نسوي حقة البسكليتا؟ يلا يلا.